واش كاين؟ كي تشوف امك داير هكا واش نقولوها مثل ثمانية ابواب ان شاء الله يوم القيامة. دوك ندير bavette تاعي. دير bavette نتاعك وفطن نفطن نغسل وجهك وفطن وما كان والو. سمعت؟ هذا هو وان شاء الله روح حبيب الله. عندنا علي لابوانت وعندنا جمال بن اسماعيل. هذه في ال terrain. courage بهذه on peut rien، ما نقدروا نديروا حتى حاجة، ما نرجعوه ما نقدروا نديروا. احنا نقولوا انا لله وانا اليه. بقيت لي انت كنت في دروك، سمعتني؟ اسمع لي، سمعت؟ donc نحبك نشوفك راجل واقف في كتافي، سمعتني؟ نحب نشوفك راجل في كتافي، ما كاينش حاجة اخرى، سمعتني؟ d'accord؟ انا هنا واش بقيت لي دروك؟ الله يبارك، الله يبارك راح يكون قدها، راح يكون قدها. هذه هي راح يكون قدها ان شاء الله. دوك نروح نشوف ماما. mais bien sûr. نطلع نروح نريح. اطلع كريم، واش ليك كريم؟ عمر. كريم هذه. عمر عمر. كريم. يا نور الدين، يا نور الدين، يا نور الدين، يا نور الدين. الحمد لله كريم. انا عييت. كريم. انا عييت. كريم ما تشعلهاش، انا كان عمر. bien sûr، ما فيه. شوف يا كريم، ربي عطاه وربي اداه، وانت اذا اصابتنا مصيبة قلنا.